Bonjour mes chers élèves. Dans cette séance, Inch'Allah, on va corriger l'exercice 12. Donc بالنسبة لهذا التمرين 12 كنت عطيته لكم في الجروب مع بعض التمارين. دونك تمكنتوا انكم تجاوبوا على هاد التمارين، فلقيتوا شويه الصعوبه في هاد التمرين 12. اذا ان شاء الله في هاد الحصه غادي نحاولوا نصحوه. Donc l'exercice 12 on considère la représentation de la fonction. Il donne une représentation graphique. À partir de la représentation graphique غادي نخرجوا بزاف ديال الاسئله. دونك انا راه نقلت هاد لا ريبريزونطاسيون هنايا. دونك هذا هو لا ريبريزونطاسيون اللي عطينا، وغادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. اذا في السؤال الاول اشنو قالك؟ في السؤال الاول قالك لا فونكسيون اف ايتين فونكسيون ايتيل ان فونكسيون لينيير، يعني واش هاد اف داله خطيه؟ بيان سيغ لا ريبونس non. La fonction n'est pas une fonction linéaire. Pourquoi? Parce que la représentation graphique de la fonction est une droite qui ne passe pas par l'origine. يعني هذا المستقيم لا يمر من أصل المعلم. Si il passe par l'origine, alors est une fonction linéaire. Si il ne passe pas par l'origine, alors est une fonction affine. Donc في هذه الحالة هذه est une fonction affine. Alors on écrit donc question 1. F n'est pas une fonction. F n'est pas une fonction. N'est pas une fonction linéaire. La vérité ليست دالة خطية. La justification car la représentation graphique la représentation graphique de la fonction est une droite qui ne passe pas par l'origine. هو واحد المستقيم الذي لا يمر من أصل المعلم. est une droite qui ne passe pas par l'origine. نقدر نكتبو هنا دي repères. لا يمر من أصل دي repères. دونك إلا باقيين عاقلين كنا قلنا باش كنعرفو لا فونكسيون لينيير كنعرفوها غير من التمثيل المبياني. قلت لكم الا كانت كدوز من هنا راه لا فونكسيون لينيير، يعني من الاصل المعلم. ما كانش كدوز راه ماشي لا فونكسيون ني با اون فونكسيون لينيير. و دون سون كا f est une fonction affine. D'abord on passe à la deuxième question. On détermine هنا ici. Donc la deuxième question on détermine. هما عطاونا غير عدد، انا غنعطي جوج باش نشرحو مزيان. On détermine les images. Donc on détermine les images de et par exemple je prends هما عطاونا غير دو، نقدرو ناخدو حنا عدد ولا ناخدو غير دو حيت ما عندناش هنا قيم مضبوطة. Donc دو on détermine l'image. دونك هنا غير ليماج حيت ما خديناش جوج، خدينا واحد ليماج سون اس دو دو. دونك اشنو قلت لكم؟ ديما عقلوا واحد القضيه، حيت كنبغي نحدد لي زيماج. هذا لاكس دي زابسيس، ايسي لاكس دي زوردوني. دونك هنا اف لي اكس. دونك لاكس دي زابسيس هي لاكس دي زوردوني. مثلا قال لي ديتيرميني ليماج دو. هنا واحد القضيه اللي خصكم تعرفوها، هادو كيتسماو الا بغينا نسميوهم بطريقه اخرى، هاد لاكس دي زابسيس نسميوه بطريقه اخرى هو لي زونتيسيدون، كيكونوا فيه لي زونتيسيدون. دونك هاد لاكس كامل كيكونوا فيه لي زونتيسيدون، وهاد لاكس دي زوردوني، هاد المحور الاراتيب كيكونوا فيه لي زيماج. هنا فين كيكونوا لي زيماج الصور. دونك حيت كيقولك ديتيرميني ليماج دو فين كتمشي نتا؟ ماشي كتمشي لهنا، كتجي لونتيسيدون هادو وكتحاول تحدد ليماج ديال دو. دونك الا قالك ديتيرميني ليماج
دو دو ولا مثلا قالك ليماج دو تخوا كتجي ل 3. الا قالك ديتيرميني ليماج دو 5 كتجي ل 5. ديتيرميني ليماج دو موان 2 كتجي ل موان 2. دونك هما طلبوا لنا ليماج دو 2 كتجي ل 2 كدير لا بروجيكسيون اورتوغونال على هذا، كتبقى على هذا المستقيم مسقيط العمودي. لا بروجيكسيون اورتوغونال كنبقى ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال حتى كنوصل لهاد النقطه. دونك الا بقيت كنسقط غادي نلقى واحد النقطه هنايا، حيت غادي نلقى هاد النقطه غادي نشد من لهنايا ونعاود نسقط عمودي. لا بروجيكسيون اورتوغونال هكا كنمشي. دونك ليماج ديال 2 شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي 3. دونك سي سا لا ميثود. الا قالك ليماج دو 1، ليماج دو 1 كتجي لهنا بلاصه لي زيكس وكتبقى تعاود تسقط. غنبقى غادي كنسقط حتى كنلقى التقاطع. دونك ليماج دو 1 في هاد الحاله غادي نعاود نسقطها هنا غادي تكون هي 1. دونك هذه هي الطريقه. ديما حيت تسمع ليماج كتجي لهاد لاكس ديال لي زابسيس اللي كيكونوا فيه لي زونتيسيدون، كتجي لهنا وكتشد هذاك العدد بحال 5 وندير الاسقاط حتى كنوصل للتمثيل المبين وكنعاود نسقط مره اخرى. دونك هنا ونكري. دونك ليماج de 2 par la fonction f et غادي تكون في هذه الحاله 3. دابا نمشيو عاد بالاكس. اشنو قالك؟ قالك اون ديتيرمين لونتيسيدون. ها باش بقاو تردوا البال. كاين الفرق بين ليماج. قلنا غادي جو ريبيت. الا قالك اون ديتيرمين ليماج كتجي لبلاصه لونتيسيدون هنايا. ليماج مثلا دو 4 كتجي ليماج دو 4 كتجي بلاصه لونتيسيدون وكتبقى تسقط حتى توصل لهاد التمثيل المبين وتعاود تسقطو مره اخرى على محور الاراتيب. دونك هنا فين غادي نلقى ليماج. دابا الا قال لك اون ديتيرمين كما قلنا في السؤال هنا. دونك لا كيسيون 3 اون ديتيرمين l'antécédent de moins 1. وهنا حيت تسمع اون ديتيرمين لونتيسيدون ما كتجيش هنا لبلاصه لونتيسيدون. هنا كتعاود تمشي دابا العكس، كتمشي لبلاصه لي زيماج كتاخد داك العدد اللي طلبوه منك. اون ديتيرمين لونتيسيدون دو moins 1. هاد moins 1 كنجي لهنايا لبلاصه لي زيماج وكنقلب على moins 1. فين راه moins 1؟ moins 1 هي هادي، ها هي moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5. ها moins 1. الا بغيت نحدد لونتيسيدون ديالها دونك نورمالمون خصني ندير الاسقاط، نبقى نسقط باش نلقى التقاطع. ولكن هنا المشكله هنا متقاطع عليا. الا لاحظتوا هنا هاد المستقيم كيمر من هاد النقطه. دونك شكون هي الاحداثيات ديال هاد النقطه؟ الا بغينا نجي لي كوردوني اللي كنا درنا في الدرس الاول. دونك اللي كنا درنا قلنا في الدرس الاول. دونك ها موانزا هنا الصوره ديال هاد موانزا غادي تكون على لاكس دي زابسيس. دونك هاد التقاطع كنحاول نسقط. دونك ليماج ديال ولا لونتيسيدون دو موانزا غادي تكون هي 0. علاش؟ حيت هاد النقطه شنو هما الاحداثيات ديال هاد النقطه؟ الا بغينا نحدو هاد الاحداثيات ديالها هو 0 ناقص 1. الاحداثيات ديال هاد النقطه مثلا شكون هي النقطه؟ الا هادي الا سمينا هاد النقطه بي شنو غادي تكون الاحداثيات ديالها؟ غادي تكون هي 2 3. دونك هادو اللي كيكون في الاكس كيتسموا قلنا لي زونتيسيدون وهادو كيتسموا لي زيماج. دونك غادي نكتبو l'antécédent. Alors l'antécédent de moins 1 et 0 bien sûr par la fonction f. نزيدو نشرحو شويه في هذا l'antécédent. نفترضوا قال لك هو في السؤال هنا on détermine l'antécédent مثلا ديال 5. حيت سمع ديما قلنا l'antécédent كتجي لهنايا بلاصه لي زيماج. l'antécédent de 5 ها 5
باش نلقى لونتيسيدون ديالها كندير هاد النقط بهاد الطريقه حتى كنلقى هنايا التقاطع. حيت كنلقى التقاطع كنعاود نسقط، كنعاود ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال. دونك في هاد الحاله شنو غنقولو لونتيسيدون دو 5 اي 3، ولا العكس نقول ليماج دو 3. شكون هو ليماج ديال 3؟ غادي تكون هي 5، ولونتيسيدون ديال 5 غادي يكون هو 3. دونك راه كنمشيو دابا بالعكس، هذا كيتسمى ليماج وهذا قلنا كيتسمى لونتيسيدون. جا مثلا وقال لك اون ديتيرمين لونتيسيدون باغ اكزومبل لونتيسيدون دو موان 5، هاد العدد موان 5. بنفس الطريقه كنحاول نسقط حتى كنلقى هنايا التقاطع، هنا راه اسقاط عمودي، ومن بعد كنعاود نسقط عموديا. في هاد الحاله التقاطع غادي تجي تقريبا غادي تعطيني موان 2. دونك هنا غنقول لونتيسيدون دو موان 5 هي موان 2. هذه هي العلاقه. دونك هنا كيكونوا لي زيماج في لاكس دي زوردوني وفي لاكس دي زابسيس كيكونوا عندي لي زونتيسيدون. الوغ اون باس لا كيسيون لاخر. لو قالك هنا مونطري كو، الوغ هنا راه سهلها عليك، قالك مونطري كو on montre que if les x, bien if x est égal 2x moins 1. Alors bien sûr c'est une fonction affine. Pourquoi? Parce que c'est écrit comme sur la forme ax plus p, où est a dans ce cas? Alors a fait le hala dans ce cas c'est 2 et p c'est moins 1. Alors comment on détermine لا فونكسيون؟ راه كنت قلتها لكم فخدمنا بحال هاد التمرين كنحددو جوج ديال الصور. باغ اكزومبل غنجي لهاد 2 شحال هي اف 2؟ دونك اف 2 فين كيكون الصور؟ اف 2 هي 3 اي اف 0 غادي تكون هي موان 1. علاش؟ حيت الا جينا هنا الصوره ديال الصفر، شكون هي الصوره ديال الصفر؟ هي ناقص 1. الصوره ديال جوج هي 3. دونك هاد النوع ديال التمارين خصكم تكونوا كتعرفوا الصور مع لي زونتيسيدون، تبقاو تميزوا فين كيكونوا عندي الصور وفين كيكونوا عندي لي زونتيسيدون. دونك maintenant on passe à l'application. Quand je détermine deux images, alors je peux déterminer facilement la fonction affine. Alors on écrit, on a if x est égal à x plus b. Donc la première étape, calculons a. Donc a est égal, donc f2. Donc fait l'exercice d'application راه ما غاديش نبقى نشرح لي ريغل لحقاش هادشي شفناه في لي فيديوهات السابقه. اللي مازال عنده مشكل كيفاش يحدد اون فونكسيون افين يحاول يرجع لدوك الفيديوهات ويشوف الطريقه حيت تماك راه شرحنا. Donc a est égal f2 moins f0. Et bien sûr ici je mets 2 moins 0. Je fais des calculs. Donc f2 est égal à 3 moins f0 est égal à moins 1. Alors c'est-à-dire c'est 3 moins 1 sur 2, parce que 2 moins 0 est égal à 2. Alors je fais les calculs. Donc moins c'est plus, et alors est égal à 4 sur 2, et 4 sur 2 est égal à 2. Alors finalement, je remplace A par sa valeur. Alors la valeur de A est égale à 2. Donc, if x est égal à 2x plus b. Maintenant, il reste la valeur de p. Alors, comment on calcule la valeur de p? Je remplace par une image, soit f0, soit f2. Moi, je prends f0. Alors, on a f0 est égal à 2 fois 0 plus b. Et f0, on a f0, d'après les données, est égal à moins 1. Alors,
2 fois 0, directement 2 fois 0 c'est 0. Alors P est égal à moins 1, d'où fx égale à 2x moins 1. Il reste dernière question. Donc, à la dernière question, je ne fais. Dernière question, on résout l'équation. Question 4. On résout l'équation. If x égale 0. If x égale 0. Alors, bien sûr, on fait la résolution dans l'ensemble des nombres réels avec x un nombre réel. Avec x un nombre réel. Alors, je remplace par la fonction. C'est quoi fx? Fx, d'après la question 3, est égal à 2x moins 1. Alors, 2x, c'est 2x moins 1 égale 0. 2x est égal à 1. Finalement, x est égal à 1 demi. Alors, voilà la correction de l'exercice 12. دونك راه صحينا هاد التمرين 12. حاولوا تعاودوا تشدوا وتخدموا عندكم وتشوفوا الطريقه، ولا كاين شي اسئله اللي ما فهمتوش الطريقه الجواب ديالها نحاول نديروها في لا فيديو الماجي. دو بليس في لا فيديو الماجي غادي نشوفوا لي سيستيم دو زيكواسيون، يعني نظمه معادلتين. غادي نحاولوا نديروا لا ميثود دو سبستيتيسيون، كيفاش كنخدموا هاد النظمه بهاد الطريقه. و جيسبر تكونوا بخير ان شاء الله، والله يوفق الجميع.